بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، وبعد. أيها الحضور الكريم، نستأنف معكم الاستماع لتلاوات المتسابقين في الفترة الأولى الصباحية ليوم السبت 25 من شهر صفر لسنة 1448 للهجرة النبوية الشريفة، في رحاب مسابقة الملك عبد العزيز الدولية لحفظ القرآن الكريم وتلاوته وتفسيره. وندعو المتسابق فتال زكريا من جمهورية الجزائر الديمقراطية في الفرع الثاني برواية ورش عن نافع. السؤال الأول: اقرأ من قوله تعالى: ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم. وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم، وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين،
فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. حسبك. السؤال الثاني، اقرأ من قوله تعالى: إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى. إذا أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور. ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. حسبك. السؤال الثالث، اقرأ من قوله تعالى: ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا. ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا.
قل لو كان معه آلهة كما تقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا يسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا. حسبك. السؤال الرابع، اقرأ من قوله تعالى: يعذب من يشاء ويرحم من يشاء. يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي
وأولئك لهم عذاب أليم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوءة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتاتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. حسبك. السؤال الخامس، اقرأ من قوله تعالى: وآتيناهم بينات من الأمر. وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين. هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون.
أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. حسبك. الآن نأتي إلى أسئلة التفسير. السؤال الأول: ما معنى قول الله تعالى فرهان مقبوضة؟ أي ادفعوا إلى صاحب الحق شيئا لضمان حقه. السؤال الثاني: ما معنى من بحيرة؟ هي التي تشق أذنها إذا ولدت عددا من البطون أو التي لا يحلبها أحد من الناس. السؤال الثالث: ما معنى الشقة في قوله تعالى ولكن بعدت عليهم الشقة؟ المسافة البعيدة التي تقطع بمشقة. ما معنى قوله تعالى وشهد شاهد؟ الآية عند قوله تعالى قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها، ما معنى وشهد شاهد في هذه الآية الكريمة؟ صبي في المهد أنطقه الله ببراءة يوسف عليه السلام. ما معنى زلق عند قوله تعالى فتصبح صعيدا زلقا؟ أي لا نبات فيها وملساء لا تثبت عليها قدم. السؤال السادس: ما معنى غمرة في قوله تعالى بل قلوبهم في غمرة من هذا؟ أي في غفلة التي غمرتهم من جميع النواحي. السؤال السابع: ما معنى
مقتصد في قوله تعالى فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد؟ متوسط في عمله وعبادته. السؤال الثامن: ما معنى لتبلغوا أشدكم عند قوله تعالى ومنكم من يتوفى من قبل ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم؟ أي وقت الشباب عندما تتناهى قواكم العقلية والجسدية. السؤال التاسع: ما معنى صرفنا إليك عند قوله تعالى وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن؟ أملناهم إليك وأقبلنا بهم نحوك. السؤال العاشر والأخير: ما معنى وأتمروا بينكم عند قوله تعالى وأتمروا بينكم بمعروف؟ أي ولتتشاوروا بينكم. حسبك، انتهت الأسئلة.